السلام عليكم الاخوان. ما كتعرفش تهضر في l'interview وكتبونكاز nerveuse وما كتعرفش شنو كتلبس، كون كهاني. اليوم جيت لك واحد الفيديو فيه عامر معلومات وخامج معلومات في هاد المواصفات كامل، فيه كي دير تهضر في l'interview، كي دير تلبس، وشنو هما الاسئلة اللي كيخرجوا، وكي دير تجاوب، وكي دير تقيد باش يعيطوا لك l'entrevista. المهم الفيديو ديالي غادي يطلع مع ديك 8 ديال الاشياء في القناة ديال اليوتيوب. ما تخافش، غادي نخلي لك ال link ديال القناة ديالي ديال اليوتيوب في اول commentaire، دخل تما وغادي يطلع الفيديو وفيه جميع المعلومات، خامج معلومات باش حتى نتايا تكون عندك entrevista وديرها بشكل صحيح، تدخل نتايا قبل شي واحد اخر ما يدخل. علاش؟ غادي تكون فاهم جميع الخطوات وعارف جميع الاسئلة اللي كيخرجوا والاجوبه يجوك faciles الاخوان. وهذا الشيء اللي صرا لي انايا كنت حافظ هذاك الشيء وبارطاجيته معكم الاخوان، وكاين الدري كنت في البلدية وكاين الدري. المهم الاخوان ما تعطلوش، الفيديو ديال مع 8 ديال العشيه، وان شاء الله نخلي لك ال link ديالهم في اول commentaire، وما تنساش j'aime، partage، commentaire، وتابونا في يوتيوب باش يوصلك كل جديد. والسلام عليكم.